السلام عليكم مشاهدين ديالنا العزاز الغاليين، كراكو دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من عند الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جينا عند اختي ناديه اللي في طريق route تايرت. هانتوما هذه هي الطريق ديال route تايرت هانتوما، وهاد الطريق ها هي. سمحوا لي، كاينين الناس بزاف. هاد الطريق كتجيبنا من المدينة وكنجيو دايزين بحال طالعين لل route تايرت. غادي يجيكم المحل على يدكم اليسار. هذا هو المحل ديال اختي ناديه، هانتوما هي البلاكه ديالها، هانتوما هي دايرة جليلبات، دايرة قفيطنات هكا في الباب. هذه هي الطريق ديال route تايرت. هانتوما هاد الطريق كدينا المرجان ديال اللي قريب لسوق مليليا. هاد الطريق كدينا للمدينة وكتجيبنا من هنايا وكنجيو طالعين route تايرت، كتجيك على يدك اليسار المحل. هذا هو اختي ناديه، عندها حويجات زوينين واليوم جينا نصوروا عندها. هانتوما عندها هاد النويعات، هانتوما هادو هنايا، هانتوما هاد كاينين قفيطنات، كاينين هكا هاد الكيمينويات زوينين ديال البرد. هانتوما راهم غلاض ماشي رقاق، كاين في الكحل، كاين هكا في الترابي، اللون الترابي. هانتوما لوينات زوينين، حويجاتها كلشي زوينين في المستوى. هانتوما القفيطنات كي دايرين، الجلالب، هانتوما الجلابه في الغوز عاوتاني. هاد الحويجات غادي نلقاهم في الباب منين نزيدو ندخلو عاوتاني هنايا. السلام عليكم ناديه. السلام عليكم، هكا راكي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير هانيه؟ ها حنا جينا عندك اليوم اختي ناديه، جبنا لك الضيوف ديالنا. كراكي دايرة هانيه؟ كلشي بخير الحمد لله. الله يطول عمرك، الله يخلي لك صحيحتك. لو كاين شي جديد؟ مرحبا. كاين جديد. اليوم غادي يجيو عندك شهيوات حدهم، متابعين ديال شهيوات حدهم. مرحبا مرحبا. بغينا نديرو معاك هذا الفيديو ونقربوا للكليانات ديالنا والمشاهد ديالنا مدينة وجدة على المحل ديالك وعلى الحويجات الزوينين ديالك، وعطينا الاثمنه، عطينا البرومو اللي راكي دايرة في هذا الشهر. كاين شي برومو ولا؟ كاين دائما يكون. دائما كاين دائما. الله يحفظك، الله ينورك، الله يخلي لك صحيحتك، الله ينورك اختي ناديه. هنايا عندنا هادو، عطينا هانتوما هادو القنادر. هانتوما كنيدرات فنين، هانتوما كي دايرين ب هانتوما هاد ال col officier. ها هانتوما اليديدات ديالهم كيفاش دايرين فنين، فيهم كاع اللوينات، فيهم هاد الزرق، فيهم هذا bleu pétrole، فيه هاد blanc cassé، فيهم هاد اللوينات. كاين حتى هاد القنيدرات عاوتاني ديال الخيط، شي حاجة زينة. هانتوما هادو زوينين فنين، هانتوما كي دايرين فنين. تويبات ناديه زوينين، والاهم عندها الخياطة زوينة، عندها الخياطة ديالها يعني ما يشرب ما والو، وعندها حويجاتها. كاع الناس اللي خداو من عندها الحمد لله خداو شي حاجة اللي زوينة وصبني وعاودي. مرحبا. هانتوما هادو قندورات فنين، كاينين هادو. هانتوما شوفوا الخدمة ديال المعلم، ماشي سواقيه ولا شي حاجة زوينة. كاينه هادي راندا، هادي الراندا، هانتوما الراندا ديالها كي دايرة زوينة تبارك الله. مرحبا اختي. فين كاين هادو deux pièces، هادو sans manches حتى هما. هانتوما كي دايرين، ما قلناش اختي حدهم الثمن. يلا عطينا الاثمنه. الاثمنه انا كيدير لهم 250 درهم، 250 كلا حد جات عندنا حدهم. مرحبا الف مرحبا. الله يبارك فيك، الله يحفظك. غنديرهم 250، اللي غنقولوا 250 غيكونوا ب 230 درهم. يلا هي 20 درهم. ها انتم وراه ثمن مخير. ها انتم هادو البنات هادو 300 درهم، غنخلي لكم المهم نقص لكم 21 درهم فيهم. يلا اي حاجة غادي تنقص لكم فيها 20 درهم. يلا مرحبا البنات، تشجعوا تجيو تاخذوا شي حاجة زوينة. هانتوما الحضور العراضات تبارك الله شي حاجة زوينة هميه. هانتوما هادو بحال هكا البنية اللي تكون غادي تنخطب ولا هكا القنيدره تجي معاها، هانتوما تبهجها خياطة زوينة. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، وخياطه ديال الصح. ماشي نقول لكم ناديه، منين نقول لكم ناديه نقول لكم المعقول. اللي ما يعرفش ناديه راه خسرها والله القسم. شي حاجة ناديه راه الصحبة ديال 3 سنين هذه ما تبدلت فيها حتى شي حاجة، زعما الصراحة انسانه معقولة. الله يكبر بك اختي. هانتوما الله يكبر بك اختي ناديه، الله يحفظك. تبارك الله هذا هذا زوين، هذا ناديه فن، هذا واعر. هذا دايرينه بمليف بمبراتاج. يعني ال première qualité بال doublure بالتحتي ديالو. مدوبلي، هذا مدوبلي، doublé. يعني كيجيو بحال 3 pièces. واه، شي حاجة زوينه، ها انتم. هادو فيهم هاد اللوينات. شوف هذا عاود، ديالهم. هذا شحال شوف هاد زوين. الخضر، ما شاء الله. هانتي. ها انتم بحال ها انتم الخياطه، ولكن هاد اللون كل لون كينسك في واحد اخر. ها كاين انتم، شوف هذا عاود. كاين هاد شوف. الشكل اخر ثاني. شوفوا انتم، بغيناش نهبطوهم هنايا. واجيو عند ناديه، راه هنايا في ال route تايرت، في طريق ال route تايرت، تبارك الله، قريبه للمدينه، ماشي بعيدة بزاف، وعندها شي حويجات اللي زوينين. والاخت ناديه راه كتقد مع الانسان، ماشي كاين اللي عنده، كاين اللي ما عندوش، كلشي تقاد معاه. غير اختي حدهم راني اغلبية كندير prix fixe هكذا باش كلشي يكون بحال بعضياتو، ماشي باش نزيدوا عليه شي نقصوا. لا، نيشان. يعني انا بالنسبة لي المحل دايرة ال prix fixe. نيشان. جبدي لنا هذا ناديه، هذا نشوف، هذا زوين، هذا بحال اللي كيلبسوه هكا السراول. هادو الكيمونو. كيمونو ديال اجي نقول لك فين هما باقي لنا. هادو. ها انتم شوفوا، هادو زوينين هادو. دابا شوفوا الى ها انتم، الى شفتوا هادو راهم بحال دوك الجلالب كي كانوا كيخرجوا ديال الرجال، فنين. ها انتم، فنين فنين. هادو شكالات جداد زوينين عند اختي ناديه. يا وهاني هم كتبوا لحدهم تصورهم. شوفوا البنات، شوفوا شوفوا، شي حاجة واعرة واعره. شوفوا بحال البنات اللي كيخدموا هكا هكا في هانتوما زوينين فنين. ها انتم، كاين عاود هادو زوينين فنين، هادو هميين، شي حاجة واعرة واعرة واعره. شوف شوفوا، ما شاء الله. اجيو عند اختي ناديه وتبرعوا لي مع روسكم، الواحد يمتع راسو، والدنيا دايزه ما دايم والو. وحتى الاثمنه شحال هادو اختي ناديه؟ قلتي لنا هادو 25. 25000 هادو، 250 درهم. ها انتم. توبهم. ها انتم، راهو تمشي تشري التوب بوحدو. وشوفوا التوب راه كاشمير زوين، ها انتم، فن فن، كاشمير ماشي من داك اللي كيتحبب. ها انتم، نقربكم ليه، ها انتم باش تشوفوا. ها انتم، كلشي زوينين تبارك الله. لا في الخياطة ديالهم، ها انتم الخياطة تبارك الله هي اللي كتطبع الثوب. اختي ناديه عندها حويجات زوينين الحمد لله، معروفه. ها انتم هنا راه كاين حتى الكراء بالنسبة لنا هكا، راهم كاينين العراسات هكا في المشتى، وكاينين العراسات، كاين طهارات، كاين سبوعات. اختي ناديه كدير الثمن ديال الكرا مزيان معقول، وعندها حويجاتها زوينين هميين، ومرحبا بكم. وبغينا نجيوكم هكا عندها ونقربكم من اختي ناديه. اختي ناديه الله يعمرها دار. ها انتم غادي ندوروا هنايا. ها انتم المليفه. واه، هذه المليفه. ها انتم شوفوا الخياطة كي دايرة. اللي كيعجبني عند اختي ناديه هي الخياطة ديالها واعرة واعره، وراه كتخيط البنات اللي بغاو يخيطوا، راه كتخيط. هادو عاود دان. هادو عاوتاني. دان، واه دان، واه. هما 230 درهم. ها انتم، شي حاجة زوينة والله الا. شوية توب شوية زايد. والله القسم وعجبوني انا ديال نكذب عليك، راني قيست وما جاونيش. وقيست قبل ما تجي وما جاونيش. انا شوية زايدة في هذا، بصح انا شوفي، انا غادي غادي تجي تشوف لي بحال هكا. ان شاء الله، مرحبا. واه، الله يكبر بك. هانتوما هادو عاود الاكبر، هانتوما شي حاجة زوينه. شوف هذه واعره، هذه قياسه، هذه وجاتني غير شوية اللي جاتني واعرة واعره. شوفوا البنات، هانتوما هنا شوفوا لون، وهنا شوفوا كي كتعطي واحد. هانتوما فنين، هانتوما فيهم الكحال، فيهم هادو هكا، هانتوما فيهم هذا بالبيج. وهذا bleu marine بال beige. واه، والبيج شوفوا كي داير مذهب زوين، عطيها واحد الحلة زوينة الجلابه. والمراة دائما المغربية كتبغي تكون بحله زوينه، بالجلابه بالقفطان هما الاصل. واخا نعياو ما نلبسوا، راه القفطان المغربي والجلابه والتكشيطه لا يعلى عليها. وهذيك هي المراة المغربية الحره، نيشان نيشان، لا يعلى عليها. شوف عاود كاينين هادو شحال زوينين، ها انتم. سمحي لنا اختي ناديه، راكي صايمه، والله الا سمحي لنا، الله يتقبل منك. ها انتم هادو عاود زوينين. اختي ولا ميمتي ولا بنتي تمشي تشري الثوب وتدفعيه تخيطي، غادي ينقم عليك. غادي ينقم عليك اكثر. اكثر واكثر. انا نفضل نشري جلابه القياس ديالي ونشري جلابه مزيانه. الله يجيبنا غير في الصواب. ها انتم شوفوا هذه عاود كي دايره. لا شي حاجة زوينة ناديه، والله لا باس، تبارك الله عليك. الله يزيدك في صنعتك آمين. ان شاء الله وتزيدي القدام. الله يعطيك الخير، بارك الله. والله يكبر بيك كي دايما مكبره بالناس وبينا. هانتوما عاود هادي، شوفوا هاد الكرويات شحال زينه. 25 هذوك. Promotion 25. وهادو 250 درهم، هادو برومو 250، ولكن خصكم تعرفوا الثوب هذا راه غليظ، الثوب ديال الكشمير، الثوب ديال المشتى، هذا راه ماشي الثوب عادي. ها انتم. وهذا عاوتاني شو الخدمة اللي فيه، وعاوتاني هانتوما. داخله فيه البرشمان. ها انتم، غادي هما نقربكم البرشمان. من الخياطه. ها انتم، ما مش نتفاهم حتى شي حاجه. لا لا، شي حاجه. خياطة واعرة واعرة والله ما واعره. كيبقاوناش كاع في المحل. لا، الحمد لله. اختي ناديه، باش نقول لكم راه عندها الاقبال. حنا كنبغيو نقربوا المشاهد ديالنا، المتبع ديالنا، نوعوا له، ماشي غير الطياب ولا عاود عندنا نقربوه. الرندا، عندنا المسلول، عندنا كل شيء. ها انتم شوفوا التكيشطات كي دايرين، قفيتنا، تشوفوا ما شاء الله شي حويجات اللي عندها فنين. ها انتم، هذه هي عاود، ها انتم كي دايره، ها انتم كي دايرين حويجاتها زوينين، وتبارك الله على اختي ناديه. الله يحفظك، الله انتم يكرمك. هذه عاود في الكحل، شوفوا من عشق. هذاك المسلول. ها انتم المسلول. كاين الرندا ها عاوتاني، انتم. شكيلات، وكاين موجود الخير، مرحبا ها تبارك الله وصلوا على النبي. هذه كاين عاود في le choix الأبيض. فين يختاروا، مرحبا بك. اجيو عند اختي ناديه وغادي تشوفوا داكشي كامل اللي بغيتو غتلقاو عندها، سواء بغيتو تعبروا وتخيطوا، سواء بغيتو تشريو، بغيتو تكريو. اختي ناديه تبارك الله وصلوا على مرحبا، النبي. ألف مرحبا. دخلنا فين ما دخلنا عليك يدخل عندك الرزق والبركة والتيسير ان شاء الله. غادي نتمناو ان شاء الله المشاهدين ديالنا يكون عند حسن ظنهم، وداكشي اللي راه حنا ما كنجيبوا لهم غير الحويجات الزينين، والحمد لله، الحمد لله. الله يكبر بيك، الله يحفظك والله ينورك كي دائما مكبره بينا. الله يسهل عليك، الله يفرحك. ها انتم اختي ناديه، المحل ديالها كي دايرة ما شاء الله، كل شيء زوين. ها انتم كاينين بالاكسسوارات ديالهم. ها انتم شوفوا عندها هنا البليغات، شوفوا البليغات كي دايرين البنات، عندها بليغات زوينين. بالنسبة اللي كي هكا ما كيقدوش يلبسوا البلغه اللي كتكون شوية plat بزاف، ها انتم البلغه اللي عند اختي ناديه كي دايره، شي حاجة اللي زوينه. ها انتم كاينين هكا كيتمشاو مع اللبسات. عاود هذه، ها انتم كي دايره، ما بغيتش نجبد لها الحويجات يطيحوا. الله يكبر بكم ونتمنى لكم التوفيق، وكنتمنى لاختي ناديه التوفيق، الله يعاونها والله ييسر لها الامور. اختي ناديه مرا مزيانه، وحتى البنت اللي معاها هنا في المحل الله يعمرها دار، كتستقبل ال clients ديالها، كتعطيهم وقت، كتعطيهم الاثمنه، اي حاجة قدت عليها راه كديرها معاهم. ومرحبا والف مرحبا. ها انتم راه en face ليها هاد السيد كيبيع الكراسة، يبيع الطوابل، راه en face اختي ناديه. هانتوما غير جاونا الناس شويه، هانتوما في المحل هنايا برا، هانتوما السيد اللي en face ليها راه حاط الكراسة على برا، هي جاية في الطريق ديال route تايرت. ومرحبا بكم والف مرحبا. يلا اختي ناديه غادي نخليوك وغادي تعطينا كلمة. ساهل اختي ناديه، الله يكبر بك، الله ينورك. ويجيو مرحبا بهم، ندير لهم promotion في اي حاجه، راه حنا الله يحفظك، الله ينورك. نتمنى ما يعلقوهاش في بلاصة اخرى. الله يحفظك، شكرا. لا لا يخدك اختي ناديه. يلا الله يكبر بك بنتي، عطينا واحد الكلمة. يلا عطينا حتى انت كلمة، رحبي لنا بال clients ديالنا، بالمشاهدين ديالنا. مرحبا بكم في محل نادية، أثمنة مناسبة، أثمنة زوينة وتعامل زوين، qualité زوينة. ناديه زوينه، ناديه تبارك الله، انا كنقولها في اول مرة تبان كتهضر لي. وا مسكينه، وا الله يحفظكم، ولفنا. لا اله الا الله، واش غديري؟ هذه هي اختي. يلا غادي نخليكم على خير الى فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.